السلام عليكم. نشوفوا تمرين آخر في تمرين ديال الاشتقاق، كمراجعة للتلاميذ المقبلين على السنة الثانية بكالوريا. كما كنشوفوا على اليمين كاين عندنا الدالة. نعتبر الدالة العددية المعرفة بما يلي، هي دالة جذرية. دونك اف دو اكس معرفة بهذا التعبير، دونك اكس على واحد زائد اكس الكل أس 2. دونك أول سؤال هو تحديد مجموعة التعريف. دونك خصنا نلقاو دي دو اف. دونك السؤال واحد تحديد مجموعة التعريف، دونك غنجاوبو على مباشرة. دونك دي اف هي المجموعة اكس ينتمي إلى ار، بحيث دونك الشرط عندي هنا هو أن اكس زائد واحد خصو يخالف صفر. دونك الكل أس 2 تخالف صفر، تساوي اكس ينتمي إلى ار. دونك هي المجموعة اكس ينتمي إلى ار، بحيث دونك باش يكون المربع ديال هداك التعبير يكون يخالف الصفر، خص يكون عندنا داك التعبير اللي هو اكس زائد واحد يخالف الصفر. تساوي دونك هي المجموعة اكس ينتمي إلى ار، بحيث اكس يخالف ناقص واحد. وهذه المجموعة هي المجال ناقص ما لا نهاية ناقص واحد مفتوح اتحاد ناقص واحد مفتوح إلى بلوس لانفيني. دونك هذه هي دي دو اف بالنسبة للسؤال رقم واحد. نمروا الآن إلى السؤال رقم اثنان. غادي نحسبوا النهايات المطلوبة اللي عطونا، اللي كيمثلوا النهايات ديال المحدد ديال مجموعة التعريف. دونك السؤال اثنان، دونك نحاول نبدا هنا. السؤال اثنان نبداو بالنهاية بجوار موان انفيني تجينا ساهلة. دونك لا ليميت اكس عندما يؤول إلى بلوس لانفيني ديال الدالة اف دو اكس تساوي، دونك هي النهاية بجوار بلوس لانفيني ديال هداك التعبير اللي عندنا. وغادي ننشر هداك المقام مباشرة، اكس أس 2 زائد 2 اكس زائد واحد متطابقة عامة، باش نطبق الخاصية اللي غنديرو فيها هي نهاية الحد الأكبر على الحد الأكبر ديال دوك الحدوديتين. دونك اكس على اكس أس 2، وبعد الاختزال سنجد هي النهاية بجوار بلوس لانفيني ديال واحد على اكس، وهذه نهاية اعتيادية كتعطينا الصفر. بنفس الطريقة غادي نتحصلو على النهاية الثانية بجوار موان لانفيني. بجوار موان لانفيني غتساوي، غادي ندير مباشرة، غادي نقص دوك المراحل. دونك هي النهاية بجوار موان لانفيني ديال واحد على اكس اللي كتساوي كذلك هي نهاية اعتيادية كتعطينا صفر. دونك بقاو لنا الآن جوج ديال النهايات. بقات لنا النهاية بجوار ناقص واحد على اليمين، وبجوار ناقص واحد على اليسار. نمرو النهاية بجوار ناقص واحد على اليمين وبجوار ناقص واحد على اليسار. ليميت اكس تؤول إلى ناقص واحد على اليمين ديال الحدودية اكس زائد واحد الكل أس 2 تساوي صفر بلس و ليميت اكس تؤول إلى ناقص واحد موان ديال الحدودية اكس زائد واحد الكل أس 2 حتى هي تعطينا صفر بلس. تعليل بسيط، لأن لكل اكس من ا عندنا اكس زائد واحد الكل أس 2 عندها إشارة في الحالة هذه موجبة، يعني وبالخصوص بجوار هذاك ناقص واحد الذي تنعدم عنده. ولدينا لا ليميت اكس تؤول إلى ناقص واحد ديال الحدودية في البسط اللي هي اكس تساوي ناقص واحد، ومنه نستنتج حساب هاد النهايتين. لا ليميت اكس عندما تؤول إلى ناقص واحد بلس للدالة اف، ونستنتج النهاية اكس عندما يؤول إلى ناقص واحد على اليسار ديال اف دو اكس. بالنسبة للأولى عندنا ناقص واحد على صفر بلس اللي هي في الحالة هادي تعطينا موان انفيني، والثانية عندنا ناقص واحد على صفر بلس كذلك اللي هي موان. الآن غادي نمرو إلى السؤال 3 ألف، نبينو داك التعبير ديال الدالة المشتقة. دونك هذه دالة جذرية فهي قابلة للاشتقاق في كل نقطة من حيز تعريفها. دونك داكشي اش قالك هنا لكل اكس من دي دو اف.
دونك هنا أول حاجة ليكن إكس من دي إف. دي إف هنا هو المجال أو المجموعة R محرومة من ناقص واحد، هي داك المجال اللي تحصلنا عليه في السؤال واحد. دونك لدينا دونك غنحسبو الدالة المشتقة، دونك هي اف بريم دو اكس. دونك المشتقة، دونك هنا باش نحسبو المشتقة خصني ندير جوج ديال نذكر بجوج ديال القواعد انا ضروريين، دونك نديرهم في هاد الفوق. دونك خصنا نعرفو المشتقة ديال U على في، وهادي راه كنا ديجا خدمناها في التمرين السابق. دونك هي U بريم في ناقص U في بريم، دونك هذا الجزء بيناتهم الكل على في أس 2. دونك هادي مزيانة باينة واضحة، هادي مفيهاش مشكل. اللي عنده مشكل في هادي يرجع للمثال السابق، راه كاين التمرين الأولاني ديال الاشتقاق، هذا التمرين الثاني دابا اللي كنخدمو. هادي هي اللي جديدة مكناش درناها في داك التمرين، المشتقة ديال اف أس ان، حيث اف دالة قابلة للاشتقاق على داك المجال. دونك اف أس ان المشتقة ديالها مزيان، ان هذا عدد صحيح طبيعي غير منعدم في هاد الحالة. دونك اش كتقول القاعدة؟ دونك هي ان في اف أس ان ناقص واحد، يعني داك الأس كنقص منو واحد، ضرب اف بريم. دونك هادي هي قاعدة باش كنحسبو اف أس ان، الاشتقاق ديال اف أس ان. يعني مثلا فهنا راه نشوفوها فاش نطبقوها. مثلا نعطي مثال ديال هادي باش تتضح الفكرة أكتر اللي مازال. مثلا باغي نديرو الاشتقاق مثلا ديال إكس أس 2 زائد إكس الكل أس 2. مثلا باغي نديرو الاشتقاق ديال هادي، مزيان. دابا الأس عندي هنا هو 2، اف عندي في القاعدة هي إكس أس 2 زائد إكس. دونك المشتقة اش كتقول هنا؟ كنخرج هداك الأس قلنا، دونك هي 2 وكنضرب في هاديك اف نيت، ها هي اللي هي إكس أس 2 زائد إكس الكل، وكنقص بواحد. أنا كان عندي الأس 2 غنقص منو واحد، بمعنى يولي أس واحد. دونك بلا ما نكتبو إلا بغيت، بلا ما نكتب ديك أس واحد، مزيان. مازال ما ساليت أنا، مازال ما ساليت. ضرب بقات لي هادي، هادشي كامل دابا عامل اف بريم. شكون هي اف بريم؟ ما فيهاش لو اس هنا، اف بريم. اف هي ديك الاساس، هي الداله قلنا اللي هي اكس اس 2 زائد اكس، بمعنى هي نضرب الاشتقاق ديال اكس اس 2 زائد اكس اشتقاق. صافي كيبقى التبسيط هنا. دونك هي 2 عامل اكس اس 2 زائد اكس، والاشتقاق ديال هادي هي 2 اكس زائد واحد. دونك هنا صافي حسبنا الاشتقاق. دونك هادشي دابا اللي شرحت هنا راه غنبقاوه في حساب المشتقة اللي غنديرو. دونك نمسح هنا باش تبقى لي البلاصة. صافي شي حاجة يرجع بالفيديو. يلا دابا اف بريم، اف هي عبارة عن خارج حدوديتين، بمعنى باش نحسب المشتقة غادي ندير هاد القاعدة الأولى، غادي نديرو هاد القاعدة الأولى، بمعنى عندي المشتقة ديال الحدودية ديال البسط اكس بريم عامل ديك الحدودية ديال المقام، غنكتبها كما هي، ها هي مزيان، ناقص اكس عامل المشتقة ديال الحدودية ديال المقام، بمعنى المشتقة ديال اكس زائد واحد الكل أس 2. المشتقة ديالها، المشتقة ديال هادي كل أس 2، عفوا مشتقة مزيان، الكل على اكس زائد واحد كل أس 2. هادشي كامل الكل أس 2 عاوتاني، ديك في أو كاري تما في القاعدة. هادشي دابا راه نزيدو نبسطو أكتر. دونك قلنا اكس بريم في الثانية ناقص اكس في المشتقة ديال الأخرى، مزيان. دابا سالينا القاعدة الأولى، وصل الدور ديال القاعدة الثانية غنديروها ثانو. هاد المشتقة ديال هادي، يلا نكملو هاد الاشتقاق. تساوي المشتقة ديال إكس شحال تساوي لنا؟ كتساوي واحد، يعني عامل داك التعبير كامل اللي كما هو نخليوه إكس زائد واحد الكل أس 2 ناقص إكس. جا دابا الدور ديال هاد المشتقة، المشتقة ديال هادي اف أس ان، المشتقة ديال إكس زائد واحد الكل أس 2 خصنا نحسبو الاشتقاق ديالها،
غنطبقو القاعدة اثنان، بمعنى هي اثنان اف أس، يعني عامل إكس زائد واحد أس أش، هداك الأس غنقسم منو واحد، بمعنى اثنان ناقص واحد يعني أس واحد. مزيان، بلا ما نكتب ديك أس واحد نيت نحيدوها. نكملو ضرب اف بريم، يعني الاشتقاق ديال إكس زائد واحد. صافي، دونك هادي دابا هادي هي اللي غنحطها ديالها مباشرة، نحطها مباشرة. دونك ناقص إكس عامل يعني نقدر ندير اثنان هنا بما أن الضرب تبادلي، ناقص اثنان في إكس عامل إكس زائد واحد عامل إكس زائد واحد بريم. مزيان، والمشتقة ديال إكس زائد واحد المشتقة ديالها هي واحد، المشتقة ديال إكس زائد واحد هي واحد. ها هي هادي دابا المشتقة ديالها هي واحد نيت، دونك غنحيد هادي دابا ندير بلاصتها نورمالمون ندير هنا ضرب واحد، هادي دابا ضرب واحد. صافي، الكل على إكس زائد واحد الكل أس أربعة. العملية ديال القوانة اثنان ضرب اثنان، يعني أس اثنان ضرب اثنان غتعطينا أربعة. صافي، تساوي، نقدر نحيد هاد واحد عامل نكتب مباشرة إكس زائد واحد الكل أس اثنان ناقص تا ضرب واحد نقدر نحيدو هنا ناقص اثنان إكس عامل إكس زائد واحد الكل على إكس زائد واحد الكل أس أربعة. صافي، أنا زدت هادي باش تبسط كتر. دونك أنا يجي الدور ديال التعميل، عندنا عامل مشترك هنا، هو عامل مشترك اللي هو إكس زائد واحد، وغادي نعمل به، يبقى لي هنا إكس زائد واحد ناقص اثنان إكس، تعميل واضح، الكل على إكس زائد واحد الكل أس أربعة. كيبقى عندي التبسيط ديال هذا، دونك هي إكس زائد واحد عامل إكس ناقص اثنان إكس هي ناقص إكس، هذا مع هذا هو ناقص إكس زائد واحد، بمعنى ندير واحد ناقص إكس حسن. صافي، الكل على إكس زائد واحد الكل أس أربعة. وهذا هو التعبير ديال الدالة المشتقة المطلوب عندي في الحالة هذه، هذا هو التعبير المطلوب. نمروا الآن إلى السؤال 3 باء، دونك السؤال ما قبل الأخير 3 باء اللي هو دراسة إشارة اف بريم ثم إعطاء جدول التغيرات. كما كنلاحظوا التعبير ديال اف بريم راه كاين عندنا، غنخدمو عليه مباشرة. دونك السؤال 4 عفوا السؤال 3 باء، ودراسة إشارة اف بريم. دونك لدينا لكل إكس من دي إف اللي هي R محرومة من ناقص واحد، دونك عندنا التعبير ديال إف بريم دو إكس تساوي، نعاودو نعطيو التعبير ديالها، دونك إكس زائد واحد عامل الواحد ناقص إكس الكل على إكس زائد واحد الكل أس أربعة. دونك أنا الإشارة ديال إف بريم هنا تكون مرتبطة بالإشارة ديال هاد التعميل اللي عندي في البسط، لأن لكل إكس من داك دي إف عندي هاد التعبير اللي هاد الحدود ديال المقام ديما عندها إشارة موجبة، لأن عندها الأس هنا زوجي. دونك غادي نعاود نعطي هاد السبب هذا. لدينا إشارة إف بريم هي إشارة داك التعبير اللي هو إكس زائد واحد عامل لإكس ناقص واحد، لأن بكل بساطة علاش؟ لأن لكل إكس من دي إف عندنا التعبير هذا اللي هو إكس زائد واحد الكل أس أربعة أكبر قطعا من الصفر، يعني عنده إشارة موجبة قطعا. علاش هو قطعا؟ لأن إلا كان إكس ينتمي إلى الدي إف، الدي إف هي R محرومة من ناقص واحد، بمعنى عمر هداك إكس زائد واحد عمرها ما كتنعدم هنا. صافي، بقى لنا دابا هنا نديرو الإشارة. إذا نديرو شي جدول إشارة نلخصو فيه هادشي كامل، يجيني شوية بسيط. إلا درنا جدول إشارة ونجمع فيه حتى جدول التغيرات، نحاول ندير جدول هاكا. دونك إكس عندي الحدود ديال الأولى إكس زائد واحد، نقدر نديرها مباشرة، غير هو أحسن نديرها بالترتيب باش كل حاجة تكون مشروحة مزيان.
ندير هنا واحد ناقص إكس. كاين اللي يدير هادشي مباشرة راه كيبقى صحيح، واحد ناقص إكس، وغادي نستنتج الجداء ديالهم يعني التعميل إكس زائد واحد عامل لواحد ناقص إكس في الأخير. هادي راه تكون هي نفس الإشارة ديال إف بريم. نخليوها حتى من بعد، نلقاو هي الإشارة ديال هادي دابا موان لانفيني بلوس لانفيني. الحدود ديال الأولى هنا تنعدم فاش في ناقص واحد، إذا انتهى الجزء هذا غادي ينعدم في ناقص واحد. الحدود ديال الثانية اللي هي واحد ناقص إكس غتنعدم عندي في واحد، إذا انتهى الجزء ديال هاد الحدوديتين غادي ينعدم كذلك في واحد. إلا رديتي البال ضروري خصنا نرد البال هاد الجذرين اللي كيكونوا عندنا نرتبهم من الصغير للكبير. ناقص واحد. مزيان. هنا بقى لي الإشارة، نكملو الإشارة. هادو كاملهم حدانيات، هادي اللي بالصفر واللي بالليموني كاملهم حدانيات، بمعنى كيجيني ساهل نحط جدول الإشارة ديالهم. ديما هنا بعد الجذر هنا كيكون إشارة أ. شكون هو أنا أ هو واحد موجب، بمعنى غادي ندير هنا بلوس وهنا بلوس وهنا العكس ناقص. نمشي للثانية عندي هنا أ هو شكون هو ناقص واحد، ديما هو المعامل ديال داك الحد الأكبر ديال هاد الحدانية، يعني المعامل اللي مع إكس هو ناقص واحد إشارته سالبة، بمعنى هنا غادي ندير ناقص. ديما هنا إشارة أ بعد الجذر إشارة أ، وهنا كيكون العكس بلوس. بقى لي دابا هنا الجداء. كنعرف الإشارة ديال كل وحدة في هادو، غنستنتج الجداء. كتعرفو نتوما القاعدة ديال موجب في سالب وسالب في سالب، بحال هكا. سالب في موجب غادي يعطينا هنا سالب، في موجب غادي يعطينا سالب، موجب في موجب غادي يعطينا موجب، وموجب في سالب غادي يعطينا سالب. مزيان. حنا دابا لقينا الإشارة ديال هادي اللي قلنا عليها اف بريم عندها نفس الإشارة ديالها، غادي نستنتج منها جدول التغيرات. نمشي دابا ندير جدول آخر. دونك نكملو على الإشارة ديال اف بريم اللي كتمثل لنا هي نفس الإشارة ديال هاد التعبير هذا اللي هو إكس زائد واحد عامل لواحد ناقص إكس. دونك نقدر نستنتج اف بريم هنا. غير هنا منساوش أن اف بريم هي معرفة لكل إكس من دي اف، يعني بمعنى إكس خصو يكون ينتمي إلى ار محروم من ناقص واحد. بمعنى هاد ناقص واحد اللي عندي هنا غادي نحاول ندير فيه جوج ديال الأسطورة هنا. ما خاصني جوج ديال الأسطور ضروري غير معرفة. نقدر كاين اللي يقدر يديرها من هنا، من الأول يحرم ديك الناقص واحد من هنا يبقى صحيح، ولكن هنا إن فوا نوصل اف بريم هنا ضروري خصني نعطي نحرم داك ناقص واحد، لأن اف بريم الدالة اف هي قابلة للاشتقاق على ار محروم من ناقص واحد. مزيان. هنا واحد ماشي مشكل، واحد غادي تنعدم فيها الدالة المشتقة. كيبقى لنا الإشارة قلنا هي نفس الإشارة هادي، نعاود نكتبها هكا صافي. دونك هادي هي الإشارة ديال اف بريم في الحالة هادي. نستنتجو هنا دابا جدول التغيرات. دونك جدول التغيرات الدالة اف، غادي نديرو جدول التغيرات. غادي نحاول نرسمو بطريقة سريعة. إكس مجال التعريف هو موان لانفيني بلوس لانفيني. بما أنا كنهضر دابا على جدول التغيرات خصني نرد البال لهاد القيمة ديال ناقص واحد، يعني من الأول غادي ندير جوج ديال الأسطور هاكا. أنا غادي نحط الدالة المشتقة نعاود نذكر بالإشارة ديالها، وكتعليل على التغيرات ديال هاد اف اللي غندير في الأخير هنا. مزيان. اف بريم كتنعدم في واحد. دونك لقينا دونك هادشي اللي لقيتيه هنا عاود كتب الإشارة. دونك هنا لقينا موان، هنا لقينا بلوس، هنا لقينا موان، بمعنى الرتبة هنا بمعنى اف بريم سالبة اف الدالة اف تكون تناقصية، هنا اف بريم سالبة كذلك الدالة اف تكون هنا تناقصية، وهنا هذا المجال اف بريم موجبة بمعنى اف تكون دالة تزايدية. دونك بقى لينا هنا كتتمة نكملو الصور والنهايات عند محددات مجموعة التعريف. بمعنى هاد النهايات هادو على حسبناهم بجوار بلوس انفيني بجوار موان انفيني وعلى يمين وعلى يسار ناقص واحد. يكفي نرجعو للسؤال رقم 2. دونك هنا إلا رجعت للسؤال رقم 2 راه تلقاو بلي بجوار موان انفيني إلا باقي عاقل لقينا فيها صفر، بجوار بلوس انفيني حتى هي لقينا فيها صفر، بجوار ناقص واحد على اليمين لقينا فيها
موان لانفيني، وكذلك بجوار ناقص واحد على اليسار حتى هي لقينا فيها موان لانفيني، وهذا الشيء فعلا منطقي. بقى دابا نحسب الصورة هنا ديال واحد. الصورة ديال واحد ماشي بالدالة اف بريم، وإنما بالدالة اف. اف هي اللي كتعمل من هنا، اف دو واحد. دونك خصني نحسب اف دو واحد. اف دو واحد شحال كتساوي؟ اف دو واحد هاهي نحسبها أنا دغيا باش نكمل الجواب ديالي. اف دو واحد تساوي واحد على واحد زائد واحد على كل أس اثنان اللي هي واحد على اثنان أس اثنان اللي هي أربعة. دونك هي واحد على أربعة. دونك غنجي هنا نكتب فيه واحد على أربعة. دونك هنا كيسالي جدول التغيرات ديال الدالة الجذرية اف. الآن بقى لنا آخر سؤال اللي هو السؤال 4. حساب اف بريم ديال الصفر. دونك السؤال 4 حساب اف بريم عند الصفر، وصورة الصفر بهذه صورة هذه. هنا دابا كنرجعو للتعبير ديال اف بريم اللي كنا لقينا، ها هو هذا، وبلاص اكس غادي نعوضوها بزيرو مباشرة عادي. دونك اف بريم عند الصفر تساوي صفر زائد واحد عامل واحد ناقص صفر الكل على صفر زائد واحد الكل أس أربعة تساوي واحد عامل واحد يعني واحد على واحد أس ربعة اللي هي واحد. بسيطة. دابا كنعطي خطوة بخطوة باش المتبع يفهم. دونك هذا اف بريم عند الصفر ثم نعطي معادلة المماس. معادلة المماس ل سي دو اف عند النقطة ذات الأفصل الصفر. دونك عند الصفر هي إيكغيك تساوي معادلة ضروري خصكم تكونوا حافظينها. دونك إيكغيك تساوي اف بريم عند ديك الصفر. دونك هاد النقطة اللي كيقول لي هو هنا هاد الصفر، غندير هنا المشتقة هادشي اللي كيتبدل في التعبير عامل إكس ناقص هاديك النقطة عاوتاني داك الأفصول صفر زائد الصورة ديال هاديك الدالة اف بي هداك الأفصول. صافي هادشي اللي كاين. التعبير ديالها راه كاين عندكم في الخاصية. ولدينا بقى لينا باش نزيد نبسط خصني نعرف القيم ديال هادو. هادي راه إلا حسبناها العدد المشتقي عند الصفر ونحسبو الصورة ديال الصفر بالدالة اف. ولدينا اف ديال الصفر تساوي، هاهي نشوفو اف ديال الصفر دابا نحسبوها فهنا اف دو اكس. اف ديال صفر هاهي اف ديال صفر تساوي صفر على صفر زائد واحد الكل أس اثنان. دونك اللي هي حسبتيها تلقاها فيها صفر. هي دابا صفر، ونعاودو نذكرو بهاديك ماشي مشكل. العدد المشتق عند الصفر هي إلا حسبناها لقينا فيها واحد. صافي. وبالتالي باش نمشي نكمل ومن معادلة المماس إيكغيك تساوي اف بريم ديال صفر نعوضوها قلنا بواحد نلقاو في الأخير واحد عامل إكس، بمعنى نلقاو في الأخير إكس. ومن هذه هي معادلة المماس ل سي دو اف عند الصفر أو عند النقطة التي أفصلها الصفر. دونك هنا صافي كيسالي التمرين. نتمنى يكون الشرح ديالو مزيان ومفيد، وما تنساو انكم تتبعوا القناة ديالنا وتفعلوا الزر ديال الجرس باش يوصلكم الجديد دائما.